أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ولله ملك السماوات والأرض. سبحان الله سبحان الله. والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل. سبحان الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله سبحان الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. سبحان الله سبحان الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحان الله. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
سبحان الله. والله على كل شيء قدير. سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله